مرحبا بك شيخ، تفضل. عارف. اه يا شيخنا يا شيخنا، عقلت على الغنية ولا تعرف شكون يغنيها؟ يغنيها واحد السيد يسميوه بوخنتاش يوسف. إيه، بوخنتاش يوسف. Ça, il faut que je dise enfin, un léger réglage. Bien sûr. Cette chanson n'est pas mienne. مش من الحاني ولا كلماتي. الاغنية هذه تاع واحد الفنان مغني مغربي يسميوه حسين السلاوي. حسين السلاوي، bien sûr. يكون كمان باي باي. في امريكان ناس إيه، توات إيه. نسى علينا جارو. Ah oui، تاعو يا خويا، quel honneur، شرف لنا كبير. En plus نقول لك حاجه، عندنا l'honneur parce que على بالنا ما شفناكش في التلفاز واحد 20 سنة ولا اكثر. Oui, un peu plus, sauf les images تاع القدم هذوك تاع les archives، ولا نشوفوا غير في les archives. 25 سنه، et vous avez honoré، franchement شرف لينا كبير اللي جيتنا يوسف بوخنتاش.